ربع نفسية هي حلقات قصيرة. هدفها الأساسي هو تبسيط بعض المفاهيم النفسية اللي ممكن تساعدنا إننا نستكشف حاجات جوه نفسنا. الحلقات دي مش علاجية ولا تعليمية ولا تدريبية، ولكن هي محاولة بس بسيطة إننا نجرب نشوف حاجات في نفسنا بطريقة مختلفة. أهلا وسهلا بيكم في حلقة جديدة من ربع نفسية. لما حد فينا بيجيب عربية بيبقى خايف عليها فبيركب فيها جهاز إنذار. جهاز الإنذار دوت بتكون وظيفته الأساسية هي حماية العربية، وجهاز الإنذار دوت بيبقى متسيستم على إنه لما حد يحاول يفتح الباب أو يفتحها بمفتاح غير مفتاحها يبتدي يضرب ويقيد نور ويسمع الجيران ومش عارف ايه، لحد ما الشخص دوت صاحب العربية يرجع او يشوف ده كان ايه ويقوم قفله او الحرامي ده يجري او كده. ولكن احيانا حساسية جهاز الانذار دوت بتكون عالية، فمثلا يضرب لو حد لمس العربية، وممكن تبقى اعلى كمان لو حد عدى جنب العربية، ممكن تبقى اعلى اكتر لو حد مثلا صوت عالي جنب العربية او ورقة او كلب عدى من جنبها او كده. الفكرة ان جهاز الانذار هو ملوش دعوة، هو بالنسبة له ده كده خطر، فهو هيعمل نفس الاستجابة، اللي هينور ويضرب جامد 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 لحد ما صاحبه يطلع ويقفله ويقول له ده مش خطر. فاذا كانت الحساسيه ديت زايده طول الوقت، يعني طول الوقت بيضرب لو في ورقه طارت او لو كلب عدى او لو حد عدى او كده، هتلاقي الراجل ده كل شويه يطلع من بلكونتهم على تيت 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 ويقفل، تيت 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 ويقفل. وده طبعا هيبقى مرهق ليه جدا ومستنزف ليه جدا ومتعب ليه جدا. من رحمه ربنا بينا انه خلق لنا جهاز انذار جوه مخنا، حتتين كده صغيرين موجودين جوه مخنا قد اللوزه. الجهاز دوت برضو وظيفته انه يحمينا، وظيفته انه يتحسس الخطر ويقول لنا خد بالك في خطر، في تهديد، في حد، في اذى. الاذى دوت طبعا ممكن يبقى اذى مادي او اذى معنوي او اي حاجه، يعني اي نوع من انواع الاذى. وفعلا الاستجابه اللي بتحصل ان جسمنا بيضرب وعينينا تفنجل ونبدأ نبقى متأهبين ومتحفزين مثلا، ودي أحد الاستجابات اللي بتحصل مننا. أحيانا حساسية جهاز الإنذار اللي عندنا ممكن تبقى عالية جدا، إن لو حد قال لي صباح الخير من غير نفس، يعني صباح الخير بس كده، احس ان ده تهديد ليا. مثلا لو ده مديري مثلا احس ان ده تهديد ليا، انا هترفد، انا هيجرى لي حاجه. لو مثلا بكلم حد وما ردش عليا في التليفون احس ان انا كده ده مش هيعرفني تاني او هيسيبني او في استجابات كتيره قوي بتحصل من جهاز الانذار دوت. لما بيضرب بيخلينا يا اما نتحفز ونبقى مستعدين للهجوم او اننا ندافع او نقاتل، والاستجابة التانية ان ممكن نطلع نجري وننسحب ونتجنب خالص. وفي استجابة تالتة وهي اننا نتجمد. ان شاء الله هنعرف اكتر عن الاستجابات ديت في الحلقات اللي جاية، وهنعرف ازاي ممكن نظبط حساسية جهاز الانذار بتاعنا زي ما بنظبط حساسية جهاز الانذار بتاع العربية. شكرا جزيلا واشوفكم بكل خير ان شاء الله.